راجل يا ابني والله حلزون يا يا عم يا عم امشي يا ثاني يا اسطى مش عارف العب واحدة هو البتاع ده مش عارف ده مخلوق ايه ده واحد يا عم رجله سلكة سنان والله الحلزون ده اموت من الحلزون انا اموت حلزون يا كيس الجوافة اللي احنا بنلعب فيه انجز يا عم حلزون انت زنجر يا عم ده يا عم بس البتاع بتطير ازاي اصلا انا بقول لك مال اللي يلا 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 اخيرا يلا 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 انزل يا عم ارجع ارجع you
الله ايوه حلوه دي. ارجع ولي. ارجع بنتكم شكل اسمن يا ايوه يلا هيل هيل هي الحته دي اللي انا بقف عندها ما اعرفش اعديها مش عارف اعمل فيها ايه ده كله من الاول تعالي يا عم انجز يا عم مين اللي الديفيلوبر بتاع اللعبه دي اطلع يلا في ايه يا جرد انا صوتي ده يطلع في الفيديو انجز ايوه كده اهي انجز ولي تمام انا عديت حاجة اطلع ايه عديتها بس انا شلت ونزل خالي مش عارف ايه ايوه ما ينفعش انزل من تحت يعني بسرعة ليه ولا لا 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 يلا انجز انجز ايه ده ايه ده ده اسمه ايه ده ولا ولا دي امي مش هاخد النجوم اللي انا مش عايز اطلع ازاي يلا دي امي الحمد لله يا عم كنت نزلت من تحت واحد الحق انا لبست يا دي ازاي احنا فاشلين ازاي بتعدي البتاع نفسها تجي في دماغي شغال اي جر مش هاخد اللي عند الطول حلو